السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير ناشطين ماشطين كلشي هو هذاك. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا مرة اخرى في نهار جديد او فيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله بغيت نشارك معكم شي ضياف هما غادي يجيو عندي. الصراحة هما متابعين ديالي من اوروبا، بالالمان. هاد الاخت هادي تحية ليها، كنبغي نشكرها بزاف وكنبغي نشكر جميع المتابعين ديالي لا داخل الوطن ولا خارج الوطن. المهم هاد السيدة هادي متابعاني من هذا شحال، و هي كتسكن يعني في الدوار اللي حنا ساكنين فيه هنايا، وهي مقيمة بالمانيا. وقالت لي من غادي نجي عندك. صراحة ما قالتهاش لي انا، قالتها لبنت خوها. قالت لها انا كترشق لي على دنيا وزعما يعني كتعجبني وبغيت نمشي يعني نشوفها. قلت لها مرحبا بها والف الف مرحبا، انا اللي قبل عليا مرحبا به والف مرحبا. واليوم ان شاء الله غادي يجيو عندي وغادي نشارك معكم. راكم عارفين احتراما لهم يعني ما غاديش نبينهم هما معايا، ولكن غنشارك معكم مهم لقطات وصافي، وخليكم معايا الى الاخير. ومع دنيا القروية كل يوم روتين زوين، أجواء عائلية نعيشوها مجموعين. مع دنيا القروية كل يوم روتين زوين، أجواء عائلية نعيشوها مجموعين. بنت الأصل بركانية مرحبا يا المتابعين، تقاليد مغربية بها حنايا مفتخرين. ايوا يا خوتي خواتاتي، الضياف ديالي جاو ومشاو، ايوا مرحبا بهم. جلسنا نشطنا فرحنا كما قال هذاك، الحمد لله الله يلقينا مع اللي ما حسن منا، اللهم لك الحمد بالاخلاق الطيبة وبنادم من يبغيك بقلبه الحمد لله. يعني ما نكذبش عليكم فرحت بزاف، باش ان يعني الانسان كيبغيك هكا غير لوجه الله وكيجي عندك وكيقول لك كتعجبيني ولا كترشق لي عليك وكنبغيك، راه الحمد لله هذا شرف لي. يعني كنحس بروحي ان الله سبحانه وتعالى حببني في الخلق ديالو، الحمد لله يا ربي. المهم جاو كما قال هذاك، جلسنا ضحكنا، نشطنا. صراحة كيف ما شفتوا معايا يعني ما صورتهمش انا، هما احتراما لهم، كل واحد كنحترم الخصوصيات ديالو، اللي بغى يبان معايا مرحبا واللي ما بغاش يبان معايا حتى هي مرحبا والف مرحبا. المهم خوتي خواتاتي انا غادي نشارك معكم حويجات جابتهم لي، جابتهم الوليدات، بغيت نشاركهم معكم ان شاء الله، ولا يخلف عليها ولا يكثر خيرها. شوفوا انا يكفيني ان الواحد يبغيني من القلب ديالو، ماشي ان على جال الطمع ولا الانسان يجيب لك ولا يعطيك ولا هذيك القعدة انه يجي ويهضر معاك ويقول لك انني نبغيك، وهذه راه يعني فيها الكفاية. والسيدة مسكينه جابت اللي كتب الله، فرحت الوليدات، وبغيت نشارك معكم مهم حويجات جابتهم ان شاء الله. انا غادي نشاركهم معكم درك، ها انتم تشوفوا ما في هذه الميكا. ولا يخلف عليك اختي، الله يخلف عليك ولا يكثر خيرك، الله يعطيك ما راكي تتمنى ان شاء الله في حياتك يا سيدي يا ربي. المهم اول حاجة غادي نبداو بها، غادي نكحس شوية الكاميرا اللور يمكن باش تشوفونيش. بحال هكا هانتوما تشوفوا، جبت لي هاد النعاله. الله يخلف عليك اختي والله يكثر خيرك، شكرا بزاف بزاف. جبت لي مسكينه هاد النعاله، جابت هادي، جابت هذا الاكاجو الدرا. المهم انا غادي نجبدو نحط لكم هنا ومن بعد غادي نوريكم نيشان يعني في الكاميرا. شيكولا، اللوز، هذه الخماره ديال الكاطو. المهم الله يخلف عليك ولا يكثر خيرك، الواحد الانسان كيتفكر غير بحاجة راه الدنيا وما فيها، كتحسي بروحك انك زعما يعني داك الانسان فكرك، ماشي ضروري انه الواحد يجيب لك حاجة كبيرة باش انك جابت هاد الحلوة هادي، جابت هادو على هاد الشكل حتى هما فيهم حلوة، هانتوما تشوفوا. المهم فيها الشيكولا الحلوة، فيها هاد حتى هي شيكولا. ايوا وجابت لي هادي بارفا، هادي وتا هادي يمكن بارفا. واو. ريحتها واعرة الصراحه، ريحتها فنه فنه. يا اختي، الله يزكي الريحة ديالك ان شاء الله في الجنة ان شاء الله، بريحه المسك والعطر الجميل يا ربي. ريحتها زوينة البنات، والله العظيم الا ريحتها واعرة واعره. هانتوما تشوفوا، هذه هي القبسه ديالها. وصافي، الكاطو، الحلوه. ايوا هذا ما كان. انا غادي نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا. المهم البنات، ها نتوما كيف ما شفتوا معايا، كيف ما وريت لكم هاد البارفان، هاد الحلوة هذه اللي قلت لكم، الذرة، حلوة شيكولا هذه اللي قلت لكم، خميره تاع الكاطو، اللوز، هذا ال acajou، هادو ما عرفت بوندات يمكن كاطو. وصيفط لي هاد النعاله، ها نتوما تشوفوا. ايوا هذا ما كان اخوتي خواتاتي. شوفوا، صراحة فرحت بزاف، ماشي فرحت بالحوايج اللي جابت لي، ما غاديش نكذبوا، ولكن فرحت بزاف بان يعني واحد الانسان كيبغيك وكيجي عندك. والصراحة والله العظيم الا واحد الشعور راه لا يوصف. الحمد لله، الله يحببنا في الخلق ديالو يا سيدي يا ربي العزيز، الله يحببنا في خلقك، هكا الناس يبغيونا، اللهم لك الحمد. وهذا ما كان خوتي خواتاتي. تهلاو في ريسانكم وشكرا لكم بزاف، شاركت معكم هذا الفيديو خفيف ظريف. المهم منا وهاك اي حاجة تجيني في طريقي ان شاء الله نشاركها مع خوتي خواتاتي، وحتى نتوما ما تبخلوش علينا بالدعم ديالكم، بالتشجيعات ديالكم، ب les likes ديالكم، باش هكا تكبر القناة ديالنا ان شاء الله. واخا راني غبت هذا الشهر تاع سيدنا رمضان، غبتو كامل، يعني ما كنتش كنحط لكم les vidéos، ولكن نتمنى انكم ما تكونوش نسيتوني وتبقاو دائما مشجعيني ومتابعيني. اخواني اخواتي، شكرا لكم بزاف بزاف على حسن المتابعه، وانتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله، والى اللقاء.